العنف مرة اخرى في المباراة الاولى، الجولة الاولى. بربكم، ماذا يحدث ما بين الشلفاوه والحمراوه؟ ماذا يحدث ما بين الشلفاوه والوهرنا؟ وين رايحين؟ C'est des Algériens. انت شلفي وانت وهراني، انت في اخر المطاف انت جزائري، انت تسيبورتي l'MCO، انت تسيبورتي l'ASO. وين رايحين؟ Première journée تكسروا في الطوموبيلات تاع الناس. Première journée نشوف المدرجات، un supporter تاع l'MCO هارب وتاع شلف جاي موراه باش يضربوا. Après راك عميت له عينيه، واش راح تربح؟ راك قطعت له رجليه، واش راح تربح؟ راك قتلته، بعثتو في نعش، مزوج، ولادو يتيتمو، مرتو تتهجل، شاب والديه يعزنوا عليه. باسم ماذا؟ باش parce que انت واعر، انت تستقبل في الميدان تاعك. مش هذه الرجله، مش هذه الرجوليه. ونفس الشيء ثاني المناصر مولودية وهران في وهران، لما ديروا الشلفاوه نقول لكم نفس الكلام. انا راني ضد العنف. الى متى يبقى هذا التوتر؟ اعطيني ال communiqué واعطيني الصور يا وليد يا مرجاوي، parce que c'est malheureux. الجولة الاولى نشاهدوا هذه الصور، نشاهدوا هذه الصور، هادو الصور المؤسفه، اقول صور مؤسفه، اقول لما حدث في الجولة الاولى. والله غير عيب، عيب. ما حبيتوش تفيقوا، على بالكم ما حبيتش تفيق يا المناصر يا supporteurs باللي joueurs و l'entraîneur وال président وال dirigeants كاع يدوا دراهم بصحتهم، خدمتو. بصح انت واش تدي؟ قاعد 7 سوايع في السطاد، OK، مخلي ولادك للشر. هذا لا، هذا لا، لا كان عندك دراري جاي للشر للسطاد، ما عندكش même pas، عندك غير ticket تاع ديك السيمانة وانت تقلب عليه باش يدوك السينونه وتروح للحبس، تضرب 2 ans 3 ans parce que انت chauvin، تمشي لك في الدم. ما حبيتوش تفيقوا، على بالك ما حبيتوش تفيقوا بلي ال football c'est un spectacle. ما حبيتوش تفيقوا باللي اليوم كاين l'argent facile في ال football algérien. الناس كاع ترفت، قعدتوا غير انتم les supporteurs، قعدوا غير عيطوا بك وقعدوا غير chauvins، تمشي لكم في الدم. مليح تحب l'équipe تاعك، بصح في اطار 90 دقيقه، ربحت ولا خسرت، عيش حياتك، عيش لولادك، عيش لمرتك، عيش لوالديك، دير l'avenir لعمرك. عندك هذيك 90 دقيقة le jour du match، روح défouler، عيط، غني، شطح، ارقص، قول لهم كاع، حقك، c'est ton droit. بصح باش يجي بنادم تضربه موس وتعميلو عينيه باسم ال chauvinisme، ça c'est faux. Les supporters algériens، نقولها لكم، ما حبيتوش فيقوا لعمركم، ما حبيتوش فيقوا، لا حملات توعوية ولا تحسيسيه ولا اجراءات رديه، قعدتوا في الجياح تاعكم parce que ال chauvinisme تمشي لك في الدم.